زيانت. دابا الا دخلتي la cuisine فيها كل شيء، كتقدر تلقى فيها موس كيقطع البطاطا دغيا، مقلة ما كتلصقش، روبو كيعجن كيطحن الكفتة، كل شيء. تفكرت شي بغرير كليتو في السبعينات، كانت كطيبوا الوالدة فوق الجليجه، وماشي شي جليجه نقية زوينة ديال الحمام ولا داك الجليج الاحمر ديال السطوحه ديال التروطوار، عافط عليه الدرب كله، كتاكل البغرير وكتشم ريحه الصباط. وباش ما تلصقش الجليجه كتمسحها مرة مرة بزيف في الصابون البلدي، ملي كضرب البغريره تبع باتي كترغوي لك فمك لداخل. دوزنا شي فقر، كنعقل على شي ناس انا كانوا كيفطروا ببوش ولا فيه شي بلول، الله يديرو في موطور يديرها marche، الله يحسن العون. انا كنعقل دوزنا واحد الازمة واحد العام، الوالدة مسكينه في الفطور النهار الاول دارت لينا البقوله، النهار الثاني دارت لينا السلق، الثالث les épinards، النهار الرابع الخرشف، هذاك الشيء خضر، الخامس قالت لنا ندير لكم فطور، قال لها الوالد ما ديري والو، غندي الدراري للخلا ونرعاو تما. شنو هو الفرق كاع اللي بين الناس؟ دابا كاين les moyens، كاين الفلوس. دابا الحريره ديال الفقير ماشي بحال ديال اللي لاباس عليه، اللي لاباس عليه كيديروا فيها شي طروفه ديال اللحم من هذوك اللي كيجيو حنا عندنا في حقنا في المرقه في التفراق دايرة. عرضوا عليا شي ناس لاباس عليهم، حطوا لي الجبانيه ديال الحريره، ماشي الحريره فات قطعه اللحم، حطوا لي طرف ديال اللحم فازق بالحريره. شديتو حسب الطابله لقيت فيها 6 وانا نقسمو على 6، وبديت كنعطي. قال لي اش كدير؟ قلت لهم صحابكم كلفتوني غنفرق، ولفنا نفرقوا حنا اللحم. الناس كتعرف كتعيش يا عباد الله. حنا عندنا caméra cachée في الدار في الماكلة، كتاكل وكتشم اللحم حتى الاخر، عاد كتكتشف رضامه البنه. شحال من واحد عندنا حنا عواج كاع في الدرب، دري صغير كتلقى عواج كيقول لك ضرباتو مو الصبيان. لا ماشي مو الصبيان، راه مو هو اللي ضرباتو دايرة لي ضامه البنه وما عالماش، كيصحاب كيتسنى اللحم وما كيلقاش في الاخر. حنا لا بننا الحريره كنديروا فيها ركبه، ما يهمش ديال من حيوان، المهم ركبه، ولكن فيها الشرط، ركبه خاص تكون لاصقه فيها عصبه. ديك المرة السيد مع المغرب ب 10 دقائق ما جايب ولدو l'urgence، مغيب وجهه منفوخ زرق، قال لهم دار كسيده. الطبيب قال لي كسيده هي باينة في وجهه ولكن لاصقه لي الحريره في وجهه. قال لي لا راه كسيده في الدار دابا. قال لي لصقنا على ذاك العظم، جر العصبة بعد العظم مع فازق بالحريره تملص، رجع لي على وجهه. دار لي الطبيب بالراديو كتب ليه لتحت ضربوا عظم واي على وزن ترامواي. تكرفسنا حنا عباد الله. وماطيشه ماطيشه دابا حنا الوالدة كتدخل بكيلو ديال الماطيشه بوحده، ديك الماطيشه مزيانه، وسبعة من ديك الخامجه. والده الخامجه اسكت ديال الحريره، زعما الحريره ديرها اللي كان تا كاع ما تبقايش ديري البيضة الوالدة، تا تبغي تحركي خويفه طار روح حركي تي كاع. اش من تكرفيس حنايا والله. ما عندنا مشكل حنا. واحد القضية دابا صحاب الفلوس كيعرفوا يتشهاو في رمضان، مع الفلوس كاينه وكلشي، كتبقى داخل على مرتو الكوزينة كيقول لها شوفي شدي لي بغريره وتكون مثقبه مزيان، ودوك التقابي تقبه عمرها ليا دراجيه وحده زبيبه، دراجيه زبيبه. شوف بنادم اش كيتشهى عباد الله. واحد القضية لاحظتوها حنا في المغرب في رمضان، المغاربة كلشي كيولوا يشربوا l'avocat، زعما كنترينيو الحديد حنايا، ما عرفتش انا ديك l'avocat لاش، كلشي كيطلع على شيشان هذيك l'avocat في رمضان 60 درهم. كنا شي forme عندها راه كتوحل مع الخيبات، كنا شي forme ديال التفاحة ولا ما عمري شفت fruit عنده les hanches. تا شفت انا هذيك l'avocat. وكتعرفوا الناس بعض المرات كاين اللي كيسافر في رمضان الله يحسن العوان خدام كيشدو الفطور في شي منطقة، donc كيمشي عند صحاب الشوا، مول الشوا ما كيخدمش بنهار في رمضان، اللحم محطوط، الكفتة محطوطة، وكتبقى النهار كله هي منشورة في الشمس. كيدوز على 450 كاميو، 300 ديال الكيران، 7000 طوموبيل والدخاخن. كتقول لي دير شي نص كيلو ديال الكفتة، ما كيقولش لك واش غنمي ولا بكري، بغيتها essence ولا مازوت. ميرسي، تبارك الله عليكم، ميرسي.